لو شفت ابنك حط صابعه في بقه شيله على طول، مرة 2 1000، اوعى تمل، لان الموضوع هيسبب له كوارث كبيرة جدا. اي طفل طبيعي ربنا خلقه لازم يحط صابعه في بقه، لانه بيمارس هابت الرضاعة اللي اتعود عليها، فده مفيش منه خوف او مشكلة خالص، وبيستمر على الحال ده لحد عمر ال4 سنين عادي جدا. لكن امتى لازم تقلل وتخاف من الموضوع؟ لو ابنك عدى ال4 سنين ولسه بيحط صابعه في فمه، هنا تخاف وتقلق كمان. ليه بقى؟ بس قبل ما اقول لك ليه هتخاف، خليني اقول لك ليه اصلا بعد 4 سنين بيفضل ابنك يحط صبعه في بقه. شوف يا سيدي، ممكن يكون بيعمل ده بدافع الجوع او انه عايز يطمن، فكده هو بيمارس فعل بسيط متعود عليه، زيه زي الرضاعه، بيكون فيه حاسس بالجوع ومصدر امانه الوحيد هو وجود الام، وممكن يكون بيعمل كده بسبب اهماله. فلو مثلا له اخ او اخت واخد كل الاهتمام منه، بيبدا الطفل ده يتوحد مع نفسه ويحط صبعه في فمه علشان بس يطمن. انت بقى كأب او انت كأم، ايه المطلوب منك؟ العلاج المباشر. العلاج المباشر واللي هنصحك بيه انك هتاخدي بالك من نفسيه طفلك قبل اي حاجه، لان وجود العاده دي بعد 4 سنين سببها مشكله نفسيه اكيد. طب لو عملت كل حاجه معاه وبرضه مش راضي يبطل العاده دي، هتعملي معاه ايه؟ كالعاده هتاخدي ابنك وهتروحي لدكتور الاسنان، لان وجود صبعه في فمه هيعمل له كوارث، زي انه هيغير مكان وشكل العظم جوه الفك، وللاسف في بعض الحالات الموضوع بيوصل فيها لتشوه كامل في الفك كله، لان ابنك وعمره 4 سنين بيكون اسنانه وعظمه لسه طريين ومستعدين جدا جدا للتشكيل. وده كمان ممكن يتسبب في حاجه اسمها عضه مفتوحه، يعني الطفل هو قافل ضروسه اللي ورا على بعض، اسنانه اللي قدام مش قافلين على بعض، فاتحين كده. طيب دكتور الاسنان هيفيدني في ايه؟ في شويه حاجات بسيطه الدكتور هيعملها مع ابنك وهيعلمك ازاي تتعاملي مع الموضوع ده، زي مثلا انه هيكتب لك نوع مرهم معين بيتحط على الصباع الكبير للطفل، فكل ما هيحط صبعه في فمه هيلاقي طعم وحش جدا، فمع الوقت هيبطل الموضوع ده خالص. او هينصحك كمان بحاجات تانية، زي انك تلف صوابع الطفل ده بقماش معين يمنعه من ممارسه العاده دي. ولو كل ده ما فيهوش فايده، وقتها بيتدخل دكتور الاسنان وبيعمل حاجه للطفل اسمها هابت بريكر، وده بيكون عباره عن جهاز صغير من البلاستيك وفيه جزء صغير من الحديد بيتحط في سقف البق، فبيجي الطفل يحط صابعه في الفم كالعاده ما بيعرفش، فبيقف الموضوع تماما، وتكوني بالشكل ده لحقت ابنك من كوارث كتير جدا في المستقبل. وبس كده. ولو عندك حكايه مع ابنك او بنتك في الموضوع ده، يا ريت ما تنسيش تحكيها لنا في الكومنتات. وطبعا مش هننسى في اخر الفيديو كالعاده نصلي على حبيبنا النبي، فاللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كان معكم دكتور عبد السلام محمد، والى اللقاء. يا كفايه بقى يا جماعه مشتتات زي كده بالظبط. كنت احط صباعي فوق. والله تخيل. عيدها تاني.